يشفيني سوى ملي. يا يا شو في؟ بدي اقول لكم شيء، وطي شوي. أمانة بدي اقول لكم شيء، صرت تتمسخروا علي. أمانة قولي ما بتتمسخري علي. حاول. أمانة. طيب شوفي. أفرجيكي الصورة. يا شوفي، يسرنا إبلاغ بقبولك في برنامج اسمه نصيب والذي سيبدأ في شهر يناير المقبل. سنقوم بالتواصل معك قريبا لترويج، نبعث لك بجميع التفاصيل اللازمة. انت قدمتي عليه لحتى يقبلوك؟ أنا شو؟ انت قدمتي عليه لحتى يقبلوك؟ هي حكت لي من لما كانت بدبي. يا يا لا مبسوطة مبسوطة. عاد ضيفي رقمي. انا فكرت عم تتمسخر لما كانت بدبي. اي ورجيني. وين بدي اشوف؟ ايميل؟ والله ايميل. مستحيل بيضحكوا عليكي. شلون بيضحكوا علي؟ لا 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 ما في ما في، لا لا ما في ما في. روحي تخيلي تروحي. انت بتعرفي المسخرة اللي حتصيريها؟ مسخرة شو؟ تلبسي؟ اكيد ما حارضى البس هيك. ما حتروحي معناتها. لا لو انا كاتبه اصلا بالايميل، انا كنت بعتي هذا امتى بعتي؟ لما كنت بدبي. يعني انت ليش بدك تروحي؟ ما بعرف. مشان شو؟ يعني اسمه نصيب هاد شو؟ ليش بدك تروحي شهرة؟ يا حلو يعني برنامج وهيك. ولا حاليش متعلقة فيه كل هذا؟ يا طلع مو من قليل. شو لا؟ يا انا سألت اهلي على فكرة. يعني اهلك عادي؟ مستحيل امك ترضى. اهلك عادي؟ يعني حكوا لي بنحكي بوقتها، بس انا انه بعد قدمت. انا ما تخيلوا انك تنقبلي صراحة، قالوا لك نحكي بوقتها. ما تخيلوا اني انقبل فما حكوا بوقتها. يعني انت بتقولي لنا رفقاتك ورفقاتك وبظهرك وبظهرك ومالي غيركم واي شيء بدي ارجع لكم، لا ما في. نحن يا الله انتم متخيلين هي الشغلة شو حلوة؟ لك شو حلوة؟ اتركي. روحي تقلبي مسخرة عند العالم. لا مو قدامي تسوي. انا تم اموت وقسم نصيب. رح نقابل حظ. ايوه ايوه ياخذ هلا. يلا اعملي هيك بدك حالك. انا سوها وانا جاية على برنامج مسخرة، حاج مسخرة مشان نلاقي الحب الحقيقي يا جماعة. لا روحي غيري اسمك مثل باقي العالم كمان ما يغيروا اسمائهم. وعمري قد ايه حيصير عمري؟ 30 سنة؟ 30. استغفرك ربي. يا جماعة يا جماعة هالمكان تنحقق هالاحلام. تمام انا قسم نصيب حتلاقيني هون انا. بجوز ايمان ما عجبني علي ولا عجبوني. حبيبتي رغد لما بتشوفها يعني لما بتسمع بتدير وشها. يا بكره لا عن جد يا تم ابلاغك. افتحي ورجيني الايميل. بدي رد عليهم. شو الايميل اللي بعتيه؟ بدي رد عليهم برنامج نصيب. شو رد عليهم؟ شو بعتي صور؟ انا قالت لي بعتت صور وبعتت ورجيني ورجيني الايميل اللي بعتيه. okay wait لادور عليه من زمان لانه بشهر شهرين. مقلب؟ عم تصور؟ لا هي هي طلبت منها تصور ال reaction تبعكم عشان حتى بكره بالمقابلة. انا رفقاتي شجعوني. لا لا ابدا ما بشجعك ابدا. حطي لي الفيديو. انا توحة يا جماعة هالمكان تنحقق هالاحلام. مقلب مو؟ قولي لي انك عم تعملي مقلب، الله يوفقك. لا تقول يعني قولي لي انك مو مقدمة على هيك شيء. يسرنا ابلاغ بقبوله ببرنامج اسمه نصيب والذي سيبدا في شهر يناير المقبل. سنقوم بالتواصل معك قريبا بجميع التفاصيل اللازمة. يا الله دبي شو تنحقق هالاحلام. حطي ايدك بايدي وقولي لي بحبك كمان. الهي لا لا انا حكيت لي حكيت لي ليك عم تبحث. يلا okay شوفي نصيب. يلا شوفي شوفي يلا اقري. نحن في انتظار طلبك للانضمام الينا. شفتي شلون؟ انتظار طلبك. ايه؟ ايه طلبك امتى مقدمتي؟ ما كانت بدبي قبل هذا الموسم الثاني، يعني هلا هي رح تنزل بموسم ثالث. هلا انا حنزل موسم لا ما حتنزلي. يا ما حتنزلي. شو ما حانزل؟ ما حتنزلي. اعطيني اكشن حلو، اعطيني اكشن حلو. بدي انا اكشن.